السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ راكم بخير؟ نتمنى كي يدخلكم هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. نضت الصباح، ضربت هذيك الطلة من التاقة كالعادة والعوايد، لقيت الشتاء والبرد. ايا قلت اليوم ما يسلكني غير البركوكس، ندفو رواحنا في هذا الحال البارد. بديت بسم الله والصلاة على النبي محمد رسول الله. جبت la cocotte كالعادة والعوايد، درت فيها الزيت، les morceaux تاع الدجاج. الامانة حبيباتي، انا لهنا هاني درت غير les carcasses، خليتهم تقلاو مليح وزدت عليهم حبه تاع بصل، مغرفه طوماطيش تاع مصبره، وزدت عليهم طوماطيش نتاع الحب، وزدت عليهم les épices، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، وزدت عليهم عندي هنا فول كان مشمخ، فول يابس كنت مشمخاته من قبل، و pois cassés والعدس مع ذاك الراس تاع الحار خياتي، ومرقتهم، قليتهم مليح مليح ومرقتهم وغلقت عليهم وخليتهم يطيبوا. للامانة حبيباتي، الجلبانه هذيك pois cassés انا كنت مشمختها من قبل، دايرتها في congélateur، والفول هذاك تاني مشمخاتو دايراتو في ال congélateur، ونلقاهم واجدين كي نسحق نلقاهم واجدين. ولا هنا جبت لكم البركوكس، غاي فاتلاتو لي لوستي، ربي يحفظها ويعطيها صحتها ويطول في عمرها. غسلته مليح وشمختو في الماء السخون، وجيت la cocotte لقيت هذوك الدجاج هذاك لقيتو طاب لي، صفيتو ونحيتو، وهاني زدت مرقت كيما راكو تشوفوا خياتي. و bien sûr ذقتها على الملح، لقيتها مخصوصه، زدت لها شوية تاع الملح. ولا هنا صفيت هذاك البركوكس من بعد ما غلات لي، صفيت هذاك البركوكس وني درتو يطيب. وهاوليكم لهنا خياتي كيما راكو تشوفوا فيه لهنايا، هاوليك هاو طابلي، ونقيت هذاك الدجاج كما راكو تشوفوا، هاني درتو كامل لهنا وخلطتها مليح مليح خياتي كما راكو تشوفوا. بصح جا واش نقول لكم، كيما راكو تشوفوا خياتي. ولا هنا راني قدمته في الصحن التقديم مع داك الرويس تاع الحار كيما راكو تشوفوا خياتي. وان شاء الله اللي نكون شهيتها نشهيها في الجنه، وجا صدقوني غير ما شاء الله. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساونيش بال j'aime وال partage، وربي يزهي لكم الايام، والسلام.